السلام عليكم خوتي، ان شاء الله كامل راكم بخير. الفيديو هذا كي راني نسجل فيه مازال سمانه للعيد، راح نعطيكم الاسعار تاع الخرفان وين راهي الدور، ونحكو ثاني شوية على الخرفان تاع رومانيا. كما راكم عارفين، السمانه هذه زادت دخلت دفعه جديدة ومازال باه يوزعوها الولايات. تقريبا الدفعة هذه اكبر دفعه دخلت، تقريبا دخل واقيلا 150 الف راس. يعني normalement الاسبوع هذا الاخر ما يزيدوش يجيبوه. ما عرف، مكاش ارقام رسمية ومكاش ارقام حتى الان شحال جابوا. كاين ناس يقولوا جابوا مليون راس، كاين ناس يقولوا قل. المهم ماشي هو هذا الموضوع. الموضوع تاع اليوم نشوفوا الملخص الاسعار تاع الكباش وين راهم يدوروا، يعني ما تبقاش تدور في الفيديوهات، تشوف فيديو هذا direct نعطيك الملخص. لكن قبل هذا نحكو في sujet خلاف، نحكو في الخراف تاع رومانيا. حبيتكم تشاركونا في التعليقات التجربة تاعكم، رحتو تشرو وكيفاه كانت، est-ce que الناس اللي جابوا يبعثوا لنا فيديوهات حاب نحطهم في القناة. تواصلوا معنا في الصفحة برك، يبعثوا لنا فيديوهات نحطوهم. وبلا إطالة أكثر نبداو direct في الموضوع تاعنا اللي هو الأسعار وين راهم يدوروا. شوفوا par rapport العام اللي فات الأسعار طاحوا، وذاك نعطيكم الدليل، شوفوا فيديوهات العام اللي فات. المهم قبل ما نبداو برك ما تنسوش تخليونا j'aime الفيديو واشتراك وعطونا رايكم، وهيا ما نطولش عليكم اكثر نبداو direct. OK، نبداو بالاسعار في سيدي بحبح، عفوا حاسي بحبح. الاسعار راهي شوي، لكن قبل ما نبدا ما يجيش واحد يقول لي انت موال ومانيش عارف واش موال، ما عندوش قناة في اليوتيوب. هذه باه تفهموا، سماني نعطيكم les prix، الا كان موش مامن ب les prix روح للسوق وسوم. المهم نبدا بالخروف هذا، عطاوه 12 مليون، سما بلا ما نعلق نفوتو عليه. هذا تباع ب82. هذا العام اللي فات الناس اللي كانوا يسومو صدقوني كان يدير 11، 10، سما طاح بصح مازال غالي. هذا تشري ب83، هذا ت comparer بتاع رومانيا، بالك رومانيا يوزن كثر. الخروف هذه 65، والخروف normalement ممنوع على البيع، سما التربية. 13 مليون و200، فوت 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 فوت. 11 مليون و300، الله يبارك، الحجم مناسب. وشنو ال prix؟ ال prix بزاف. 11 مليون و800، فوت. تباعو ب9 ملايين و500. هذو جملة، زعما هذا اللي راح يعاود لهم البيع يبيعوا لك ب13 normal، 12، 11. تعرفوا الجزائري ما يرضاش بالقليل. هذا هنا 68. كيما قلت لكم الاسعار في حاسي بحبحت شوي تشوي بزاف. نروحو لسوق خلاف، نروحو لسوق الاربعاء بريكا. هذا سامو جملة 15 مليون و700 الف، ما نهدرش خير. 6 ملايين ونص. هذا هنا سامو جملة 7 ملايين ونص. هذا ساموه 6، أكدولي على سامو موش البيع. هذا تاع 6 يبيعولك 6.5، 7 هكذاك. سامو جملة 9 ملايين و400، وسامو جملة 6 ملايين ونص. على حساب الشوفة الأسعار ما راهيش حابة تنزل، مازال سمانة العيد فيها خير إن شاء الله. نزيدو نشوفو هذا 8 ملايين ونص، وهذا 8 ملايين ونص ثاني. 12 مليون و400 الف جملة. الصراحة قلبي وجعني، الأسعار راهي تخلع تخلع بزاف. كنت متوقع انه الاسعار طيح بزاف، وشنو هي طاحت، وشنو موش بالدرجة اللي يعيد بها واحد مواطن عادي. ما الخروف تاع 6 و5 ما تلاقيتش بها، يعني نشوف غير 7، 8. حتى هنا في الولاية تاع ميلا الاسعار تقريبا كيف كيف. عطونا الاسعار في الولاية تاعكم. وملاحظة خلاف، مانيش موال، انا نعطيكم السعر مباشرة من السوق، ماشي انا اللي نبيع، باه نتفاهمو. المهم فيديو خفيف شاركت معكم الاسعار اليوم. مازالو 7 ايام ان شاء الله، والله مازالو 7 ايام، مازالو 8 ايام والله 9 العيد. ان شاء الله الاسعار تزيد طيح، نتمناو كامل تزيد طيح، وان شاء الله يزيدو يدخلو خرفان تاع رومانيا. المهم التغطية مستمرة، نبقاو نشاركوكم الاسعار حتى العيد. ما تنساوش تخليونا j'aime وعطونا رايكم في الاسعار، والله بلا ما تعطوني رايكم الاسعار راهي غالية غالية بزاف. والمهم خوتي تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.